وبركاته. حبايبنا الغاليين المحترمين، ربنا يسعدكم ويهنيكم ويبارك فيكم ويرزق كل مشتاق الذرية الصالحة، اللهم آمين. سلم على حبيبكم. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشني كتير كتير قد الدنيا دي كلها. صباح الفل والورد والياسمين على احلى متابعين في العالم كله. حبايب قلب ماما فاديه، كل سنه وانتم طيبين وسعداء ومتهنيين، ويا رب اشوفكم دايما سعداء ودايما موجودين معانا ودايما في حياتنا. احنا بيكم كل حاجه ومن غيركم ولا حاجه. ما نحرمش منكم ابدا ولا من تعليقاتكم الجميله اللي بتشجعنا، اللي بتخلي نفسيتي فوق من كلامكم الجميل اللي بحب دايما اقراه. ربنا يسعدكم يا رب ويفرحكم زي ما انتم كده دايما ساعديني ومفرحيني، وكل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي. طبعا حبايبنا احمد طلع في بث وقال ان هو دفع النفقه وخلص اللي عليه، وبعده برضو الشتائم شغاله وقله الادب شغاله، وانتوا خلاص خدتوا فلوسكم، ايه لازمتها يعني؟ وبعدين احنا من البدايه خالص قلنا لكم يا جماعه اللي القضاه يشوفوه في النفقه احنا هنديهولكم وفوقه شويه، زودوا شويه. اللي هي القعده العرفي اللي في محكمه الاسره. في محكمه الاسره لما ادينا لهم حقهم وقلت لهم بالنسبه لنفقه الطفل اللي القضاه اللي قاعدين دول يشوفوه في محكمه الاسره يكتبوه وبزياده شويه، على اساس ما تنتظروش محاكم وما تنتظروش وتبقى المحكمه حكمت برضه واللي هيحكموا بها تاخدوه كل شهر. وكتب بورق وكده. قالوا لا، ما هو طبعا هيسجل في المحكمه، لكن قالوا لا، المحامي بيقول سيبوا نفقه الطفل في المحكمه. قلت لهم طب اتفضلوا فلوسكم، وسلمنا الفلوس للقضاه اللي قاعدين في محكمه الاسره اللي هو حق احمد حقها. ايوه، سلمنا لهم الفلوس بتاع عزالها وبتاع حالها ومحتلها والصلحت في القضايا اللي كانت عاملاها والقصص دي كلها. بس قالوا المحامي بيقول سيب نفقه الطفل في المحكمه. نفقه الطفل طبعا قالوا لو دفعت مهما دفعت وجبت شهود العالم كله على اساس انك دفعت، ما تبقى ما دفعتش حاجه. هم طالما اشتكم انتظر لما القاضي يحكم وادفع اللي القاضي يقول عليه. قلنا على دماغنا. طبعا القاضي حكم، وحكم في المده اللي فاتت ب 10700 في شهور معينه يا ابو احمد. ايوه، ب 10700 ل4 شهور فاتوا تقريبا، من 11/4 وانت جايه ل4 شهور فاتوا. فقلت لهم يا جماعه انا عايز ادفع للنهارده، عايز ادفع للنهارده. قالوا ما ينفعش تدفع للنهارده، احنا كنا يوم تقريبا 8/7. قالوا ما ينفعش تدفع للنهارده لان انت هتدفع كل 11 في الشهر، ف 11/7 لسه ما جاش، فانت تدفع ل 11/6. قلت لهم ماشي، ادفع ل 11/6. ادفع ل 11/6 دي طلعت كام؟ طلعت 14700 و250 رسوم دافع في الخزنة. وطبعا احمد كان جاي من راس البر ليلتها على وش الصبح، ف